السلام عليكم صحاب التور جايدز. النهارده هنزور برج القاهرة. اعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة ودوسوا على الجرس عشان تبقوا معايا في كل زيارات اللي فيها تحبها. معاكم محمد انور ذا ايجيبشن جايد، ويلا بينا نبدأ. القصة بدأت في الجزائر سنة 1954 لما قام الشعب الجزائري بثورة ضد الاحتلال الفرنسي، وقررت مصر بقيادة الرئيس الراحل جمال عبد الناصر إنها تدعم مطالب الشعب الجزائري بحقه في الاستقلال، وما تبخلش على الثوار بأي حاجة من سلاح وأموال ومواد غذائية وكل اللي يحتاجه الثوار. وكانت الثورة الجزائرية في أشد قوتها، وكان بيتقتل من الثوار مئات يوميا لو ما كانش الآلاف. ورغم ده أنهكت الثورة الجزائرية محتل فرنسي، وفرنسا مش هينفع تفضل ساكتة لمصر ومش عايزة تصطدم بجمال عبد الناصر بشكل مباشر، فقررت تدور على حليف ليها يتوسط بينها وبين مصر ويحلوا الموضوع بشكل ودي. وطبعا فرنسا ما لقيتش احسن من امريكا، خصوصا ان علاقه امريكا ومصر كانت كويسه وقتها. فالسفاره الامريكيه في مصر نظمت اجتماع سري في فندق سيراميس بين حسن التهامي مستشار رئيس الجمهوريه ومايلز كوبلاند رئيس المخابرات الامريكيه في منطقه الشرق الاوسط. مايلز قعد مع تهامي وقال له ان الكونجرس الامريكي حابب يدعم الدول الصديقه لامريكا في المنطقه، وعلى راسهم مصر، وكمان هيقدموا دعم مادي لرؤساء الدول دي، واداله مبلغ 6 مليون جنيه وصلهم للرئيس جمال عبد الناصر كدعم من أمريكا، لأنها شايفة إن البنية التحتية خاصة في العاصمة المصرية محتاجة للتطوير، وإن الحكومة المصرية معهاش الفلوس اللازمة لده. وقال له إن لسه في دعم تاني، وإنهم هيساعدوا الضباط الأحرار إنهم يثبتوا حكمهم، بس أمريكا هيكون ليها شوية طلبات واجب على مصر تنفيذها. عبد الناصر خد الفلوس وقال إنه لازم يرد على الحكومة الأمريكية، وبعد المشاورات مع أعضاء الحكومة اقترحوا إنهم يبنوا برج أو نصب موازي للسفارة الأمريكية ويكون أعلى منها وبيرمز لمصر. واختاروا المهندس المصري نعوم شبيبة عشان يصمم البرج، واختاروا تصميم زهرة اللوتس المقدسة عند المصريين القدماء ورمز الحضارة المصرية كتصميم للبرج، واختار حجر الجرانيت الأسواني كقاعدة للبرج وبناه بالخرسانة المسلحة. البرج كان رسالة واضحة لأمريكا إن الإرادة المصرية مش معروضة للبيع، وإننا هندعم الشعب الجزائري وكل الشعوب العربية في حقهم في الاستقلال. وبرج القاهرة هو أعلى قمة في مصر وطوله 187 متر، أعلى من هرم خوفو ب 43 متر، وكان تاني أطول برج في العالم وقتها بعد برج إيفل. وبيتكون من 62 دور، وبدأ العمل فيه سنة 1956 وافتتح 1961 بعد 5 سنين شغل من 500 عامل ومهندس مصري. والبرج وقت إنشائه في فترة الستينات كان مركز رئيسي لبث الإذاعات السرية والعلنية عشان تغطي قارة أفريقيا وآسيا بالكامل وتدعم حركات التحرر الوطني من العدوان الغربي للمنطقة. وقالت الإذاعة البريطانية وقتها إن مصر احتلت المركز السادس عالميا في بث الإذاعات الثورية، وإن ده واحد من مبررات العدوان الثلاثي على مصر. الأمريكان سموا البرج شوكة عبد الناصر لأنه احتال عليهم ووقف قدامهم هم والفرنسيين عشان خاطر الجزائر، لكن المصريين سموه وقف روزفلت نسبة للفلوس الأمريكية اللي بنت البرج ووقوف مصر قدام أمريكا. والبرج بعد كده اتحول لواحد من أهم المزارات السياحية في القاهرة ومصر، ومن فوق البرج هتقدر تشوف كل معالم القاهرة من أهرامات الجيزة لقلعة صلاح الدين، وفي منظار تقدر تكبر بيه كل معالم القاهرة الشهيرة بوضوح. وفي الدور الستين في مطعم دوار بيلف لفة كاملة 360 درجة كل ساعة عشان الزائر يشوف معالم القاهرة كاملة من كل الجوانب وهو بياكل. وبرج القاهرة لسه ثابت في مكانه علشان يتعلم منه الكل من مصر ويكون شاهد على التاريخ وفخر للمصريين. وبكده خلصت زيارتنا، ما تنسوش لايك وسبسكرايب ورأيكم تحت في التعليقات، والأماكن اللي حابين نزورها الفيديوهات الجاية، وتابعونا على السوشيال ميديا. شعارنا دايما أحلى من في المكان قصته. كان معاكم محمد أنور زي ايجيبشن جايد. سلام عليكم.